دونك يمدو كثير من الكل في الاول قالوا غادا ورون سوود ما جديد نعاود السنه قاعده باللي هذا استعفور شويه الساقي قلي ذا 40 اذا دو فاغان داك اللي هو دا عمر كرجه دا مياروث دا غن سواليم الحاجه غادي يحكوها في ليستوار بعد الحسين دا كيف دا مياروث سواليم دا شارديني كرجف دونك فوالا ادناوي اول اف المزروق تموت القبايل افقاسي افقايد اطاركيين وكلي مرافضان ليستوار تموت كلي بريسيزي خاص ناقص فلاس الحاجه ونتفرا طاسي كتابين خاطر ايضا كوني لنا دي نتنادي لتمويل تصدر اين دو بويس لي تيموانياج دي مغاران دي تودرين انسي دو سويت دونك باش تاكي تبع دي نوفا تاكي نوفا تاكي انتفضو في 4 نوفات دواليم كل حدش وحدس دونك دي نوفا بوساكي فلا اتنفدو بين الزلف لون دا عمر الزلف دا الحسين دونك في البروجي اللي يخدم اللي روطاراكي depuis je sais pas un jour باش نتسوجدوا كنتشكر عند الحسين حديد تعاون وياني دي فاسون راه ديال لا غندعوا لا كيف مي او فوا دارون في المسنوين سي بور سا اساقي يدوالو pour d'abord je vais récupérer les dernières corrections vraiment je dois rendre un hommage de façon je زعرا كيدينا هذا شي صغير ديك الصغير كيسير زراني تسكي ديك الصغير تسكي فوالا تنمير et puis dans une fois de Amar Kadja c'est pas possible de laisser passer comme ça des moments amiguis فين هنا امزروينا اقرا لا بعين ديالهم دي سونتر دي لا بيبليوتيك كومونال كيك شوز دو مانيفيك enfin مش هتشكر باش ديزي مي فغاد واحد هذا السوجي نقد ديجا ديجوال كنا كي الاربعه نعيد اوفر داين اسمس لا ستاتوين عرفت لا ستاتوين بان خدمنا بور مارتير du printemps noir quelque chose que je n'ai jamais vu nulle part d'Agui où ce qu'elle a loué, les Hawaïchini, les Armani. Moi je trouve que c'est un endroit historique, toujours de l'histoire, toujours de l'hiver, toujours des mousnaouins, toujours. Mais les حاجة اللي غنتحسفها اللي ترسمني في قديمين خلق يهودن وزغراسك نساعد دي بيريود دارخل دي فيستيج هيستوريك نسودو فهمت وصار با لامبورطونس سانت وفي ما تقصد كدا عمر في شو غادي يدير جوستمون عندنا نبداو عاود مغرض ما يلي بغان واسك ما يلي بغان قال بني ازت صغمين يوم وقال لي صغم ازد الى 34 هدت زيف قرنك الأربعة نزل نصوار أسلم السن الأربعة ومغرب من الصباح تحس فضل خاطر كيف ولا ويدينا خدي يتنظموا ولي بعد شوية الأربعة يمكن تبدل تروح كل دي تشقفن خرب بين ننزيح يتكدب يفهمني وقال يسيس غيمن ساعن الوقت وساعن التسريح يوالوش خاطر تمني ديما الضرب غير الناس الى ثاني قالت تنكولا مازال شي طاق كاين الاستاذ كاين الحيوم انا جات كاين ولا شويه سميتن ولا شويه كيسمي الله غيديني خاطر بنتي السبت ولا تفرات ديريكتور ديال لا كولتور تيجي الوقت ديالو يمشي الماضي كان دراسي دواء مازال نسفع الناس شو يعني هو خاصو غادي يسمناه شي تخيل شي نتيقين هي اللي كانت تسمحس وتسمع سلام بالك وزاري غير ما ديك راه يخدم الخدمه راه اما الناس كيما الوسيط كلشي باين كل مازال شي طول ابزز
وما كاين هنا قال ثبوتنا اي فوالا كنا الله لا عرف كانوا تدير سيو بورتني مي انا ماشي تبورت التنفيذ يا ربي ان كبرنا اين دائرين كزرا دايما يزمر لا تخدم خاطر يسوي كاباب الوغ كان الله قدمني لا كل كلي دفوتني لا كنت قاعد نسوي وما كاين هنا هذا كل سي با دو تو تبورت التنفيذ يو سي في السنه إلا قبضة أمدان هذه السقسيني مانيس أشوف في الصغر السينة باش تسوخر زعما أروك زعما سوخر هذيك السنة هو أنت كاين في خامني لنا هكا فينا سجن ديكم كانيس ور تسمى ديال ور تيجي أسال السنة هذيك التمكان المدن ودالي باك في يقرا اسمه في هذه السنة خصيا تخدم نواكي وبيت خير الناس صغير الناس. Écoute, j'espère que ça peut faire la nous va juste à te porter quelque part. Donc il dit peut-être je suis là, on va dire là, peut-être soit la photo, mais juste te poser les questions. Je suis là, ça rappelle. Je fais Très bien. Après ça, tu dis combien de cartes. Très bien. Donc je vais on a quelque chose vers l'arc de triomphe. Très bien. Après est-ce que tu as déjà تحشر بالسقيف؟ كي نخدم لك القضيه. بدا السقيف خدم القضيه اللي زي يسعى المعنى مليح. فوالا وانا نحبس كان ثلاث بورا يا الناس يسوي ساتان فيها ثلاث بورا ثلاث داخليس ثلاث بورت ديال القنصي داخل تمزولو دابور اكينا باسكو لاسقي توها فير لو نور فير لو نور فير ليست vers le nord. فير لو نور يكتشم ديسو بحال لابورتاج الا قنص لابورتاج ارجوك الور واحد الساعه زعما الدنيا لاباس واحد الساعه كيقول لك ساوي الزلد ساوي النصر. Non, le trajet entre Waki, ماشي واحد la même porte. Vraiment, il va faire 5 mètres. Alors, ثلاث بورت هذا وثلاث بورت هذا. سين للواحد سين للواحد. Vraiment. Les vestiges historiques sont très importants. Petrocina 106 اللي دابا في الحاجه كل كلمه سوا ما نكمل نهضر في الاستوار اللي ادينا بلي كثر على الرعاد والله هذيك العباديس نغاشو خدمه نعم كيما غنتبدل نغاشو بدلن العباد ودلنا راه العباد العاجل بيتيتر زمادني افيك لي فيستيجاي صوري pu apporter un plus pour l'histoire et Gordon سيدنا دا خاطر التناسك صحفنا مزروقي يوراونا السن الطفل سين ورا تقديم بارزوك ويا داون الشمس حتى شو ديجا ما يبغوا حاجه شو ديجا صافي بارت دا باتريمون نو دونك مي بور لانستون كيدينا الحمد لله باقي يعني نكمل على الاستوار كاينو خاص كاين يبغي للحل خاطر كنت السن ديال الاربعه كاين مثلا سميت إذا ثمون تلقى الوسع تولد بليك تسيب خاص غالبا ماشي دراهم خاطر تولد كل تقنصيه كاع كذا سكيت سميت بلا تسمع كاع كودن تولد الأربعة تولد لي باتيمون ما كاين يخرج من هنا كون تاع ما كاين اسبوطو هكا وين هذا لا فيغوراسيون ديال لا فيغوراسيون ديال بيزاج كابيل خاطر بوينت راشد ماشي تيني لقني وذرا إما لا نوضع تيني ما تقول لي سكتي الدورتوار عندك هذا واش هذا سي الدورتوار يسي لاضي دير لهم مرحبا يا ساتيرثان مثلا غادي ذاك ذدوهم الزهود يعني غتجوز السياده غينتبغي خاص إلا واش يهودن تقول له ولنا مازال كلشي. ليش سنية؟ قيمة كان أنا وياك كي غاتني نجمع كني غاتني نجيب النظام الفايدة مقرب. يعني ثورة غايكي تتصرف تبدا زكوات قاسية كل يوم يشارتوح كل يوم ذاين يلهان ذوك مسروي نكوني غرنا ثوسير دا تجوض يعني إلا ذوك مسروي ياك دنيني يا كاين السن ذوين نوالا ويدو كان
سوف غدي اللسان أظهرن مشطحة كي تدون كذا شيء يبون ورون أسنتشا مزنور نتشي الجهد النين زكيك يسمى كنسك صوت مزين والوايل هذا الشغل سزقر مسرق مثل قدينينا في الحياة فرح وليس قمجي ضماس ذي فركاس لي نقش ذي زمرينيس سواش ندي سمغر ثرواس وزي كرسي لي سيديس قلب ساسن زرا ثركاس اثاني حزمي مانيس ذي بوليس وبلاش نحاس يتشلك انا في غليس يسمك نسك صوت مزين والوايل هذا الشغل سزقر مسرق مثل بدينينا في الحياة فرح وليس تزيت وزمور تزار ثالث سعدي ثير مثيس ذا الصبر يقل ولا ثور تغريب ثعبطيس ما تشي ذا الطعم عن زرا ثوري طالب سنك الحقيس الهم تشيني عرث يعشكن ذيك وكاليس يسمك نسك صوت مزين والوايل هذا الشغل سزقر مسرق مثل قدينين بالحياة فرح وليس ثورة ميسي بيديزي والنزري بوي يغوذهم وين يسننا بسيدي أكيني خضي غير باعون أمزونا كين ور يزري لسين جديد تكوارهم يوما بدل التكلي مولا شرنا غير صحضون يسمك نسك صوت مزين والوايل هذا الشغليس أزقر مسرق مثل قدينينا في الحياة فرح وليس شو جاب نحمدك الدال نحمدك الدال ودي ريبوند تاع الصح هذاك دي ليش الناس ملت ما كاع زاك ترى ما كيتش اش كتبغي دين سكسو شي دينا وين كاين هي ها واش ديف كان يكون اساسا نبذلوا السوجي سيتو واحد السيكين بلا ما تكونش جيسبر بعد ديفرنسياز العباد الدولين وفرض بلي القاسي اللي واني دوفر دام واحد شاسور تمثال القاس العادي صفر في السليمه نتاي دينا سميت نعرفوا الناس القاسي كي سيت روحان اللي كدا قاولوا شاتوح اللي روحان يمسيلا مي ولاش انا دوفر لافورماسيون دي فرونشمون حوسه من نعيد نركب مع بومبون بوم مخدمه قال واش جاري با بس يدعوا غارفكي كلش بس لا مغرز كلش زبان نهضر شطحت في شنو الحكم شنو حاكم كان مومون قال لا كيسكي سي باسي خاطر في الاول اللي مثلا نتايا ما مقارنه نقارن انا هذا هو النقطه هي هو alors كلام باكو الجاول يدي سموش القبائل كشمل سخوال الانسان ومن بعد تغالن في سقارن تغالن نزل مقلب كنقال يعني شوف وليك il faut qu'on dise باللي ديجا نكوني ليستوارنا مايله à un certain moment نفدد يوكن انكس تنطط دي الوراثه سي طاقي باسكو يتفرك ان سارتان مومون زمان يشمل ومن بعد براسي ما فاقن باللي نكوني نتاك في تنطوط نتاك حكايه تسويت نتاك ساكن ابر اوسان تجوج لك دي سنه شنو بدا اكني سي بور سا اللي عرفش نجمع انا بري خاطر تقول لي عرفش باش نجمع تيزراش نجمع لك اون فيريتي وفاتي اللي نجمع انا عرفش بارتو سيتادير اللي عرفت القبائل وبنيت صحاب معنا حتى سيتادير عرفت القبائل وزمرات باش نروح دكو تيزراش مع 4 نجمع دير بوني ديال لا ان كرون العرش نجمع خاطر كويدين بارزوك اللي قلنا كيتوا ينونو ميزرانا يتوسم يوم كان قناص غير يتنايم ابري وفي السياخ ديال داير خاطر توضع ديال صغير لو سياخ داكي عشان نزيد داكي لا السوق ابري شنو ما مشاش السوق كي اوليدي ياسمين نجمع على كلش نحرم نطوط ابري وفي السياخ كلشي يروح السوق اللي يروح كلشي يروح سي لا فيريتي الا كان كي دونك ستادير ابري تصور شي نجمع لي ليفر ديستوار شي نجمع تيزيراجي لكن تفرق صل الدرب نجمع بارتو نجم اي غرب باش يديك تفرا وبراني تاكي جست واحد وشرتو حاجه كيما ديك الولي الوغ نحكمو شرطوح باب لو كون السيف قامنا نحكمو شرطوح نشوف شغل ما دينا دم سباطري سوا شي لون سباطري مال عندي سباطري سوا كذا سوا كاونا كيما في قاسيه القاسيه كي بوينتني تاع شغل خاطر الا دون ديال
سميت واش كنت مفتوح دوك يزواون متبوعين. زيك تناغم خاطر سيرتو ديال الجيران داك الشيء لازم يتدا الزعفار يتسرع العفوينات يشتغل في الفلاسين يزومون عن سبيكون تفهم. فامي يصرف الفلاسين الوغ كيوفن خفيس وين دابكا هنا كينسن يبان كي ساكن الحضنه كي ساكن بيسكراني او بلاطو بعدني اللي يساعد يسال تاسن يساعد يساعد ملايين يساعد طاس محسوب جديد اسمي البوطن محسوبه محدين غير كيليبرني ويوغال يخرموا شارتو عباد سينات صغير ميم لو بعد باش كدار صعب طفل تقزيز هني فايق يشتغل في الفلاس نتشنتي بعض الفلاس تيزواو بالكيا كيربونا الطفل ومن بعد باش كندير البول ماركي تا وين سنوات نيس ابو نقار دون وين الطفل يخلص راه غير ساعه كاتب زغار وغادي يخلص وغادي ديك الشد دو يفهم ناس قاسيين اتا وين تعاقب ولاش كيسقرن ولاش الحبس الساعه ديما كاين ولا حافين يمكن يبقى تسلو في الزحافي. ايه الزو معروف الزوحاني مليح وانا وليت تدخل من ديريكت ما بالقريه تاع السوق الو باش يكون هذه الشارع تشغلوا كتدخل اللي تلقى الو القاسيه كاين فانتي دو بعد سينا حلانتي يعني يشتغل كنا في زوون بعد زرواع رحنا نجوكان صدير خطره يغن باغ اكزومبل المدني يهواون حلاتي الزبارو باسكو بوين الزبارو ديال ترك اعتقاسي ضع قراك حلاتي الزبارو نكون نزار اكزاكتومون تقصدي اي كان عند امشي اي غير سقارن اعتقاسي حلاتي الزبارو تحلان دونك سي دوا ايتر سا نو الى قد تزور بليك البارو يتوخر مد زعما ديني الصلب خدم من الصلب خدم من ذا تصل حوايج تصل زينغراديون زينغراديون تا ولا كيسكمغان ولا كاين نو لا غير كيما كيتقاسيس فالو سي حلان ماشي تكا سيت باسكو بوين ديال فالو كيس تصافد بوينتي تاع يلون روسو خاطر تقاسيس ميلان ديال الحضنه اللي زيتي اون كونتاكت لحفصي تكون تاع واحد سي لوندالوزي اي لوندالوزي لا الفالو ديالنا خدمت صافي سيني ديك الشيء سي حافظي وبعد مع كاين يميتريز لارت فابريكي البارو داكيو وبعد من يدير الشمال بار لا سويت تحفظ وبعد وين تحفظ انت تاع الوصل ا بي بري ا كال ايبوك كي جبنا الحكم ديال القاسم القاسم زعما درنا بي بري واحد 15 من 16 سيكل لا داتا بي بري زعما مي زعما غاديين فيغ لي زاني صدر كاين 1871 71 قالوا ديك السن دار القاسم القاسم سيتي نقل المرات سميوه 1854 55 56 سمي له القاسم القاسم باسكو يزرواتنا كلهم لا فامي نس était acharné à faire pouvoir le Qasim, bien qu'on l'a toujours considéré des camps de colonialisme de l'excès le plus intelligent. بالقسم والقسم عليه القسم. بالقسم والقسم. ونقبل عليه. وين تستنسى نظام كذا مقرن الوقت اللي ديجا القسم. مي تيلمون كيستعرف الاسم بالقسم والقسم وقال لك لا فامي القسم روح الواحد اللي رومبلاسي محمد وقاسم اللي رومبلاسي دي جماس مي عندنا في القاسم وقاسم كاين سيتي تيب parmi استراتيج برود ديجا سمي لو قبل هذه تجي فيستا القرن خاطر يتسير فيستا ويغال كوتي دو كولونياليزم و 1847 سمي غادي هذا القاضي الوغ يليتي كتدير نغم ناس قاسين إلا لاغار ناس محيطين بيتو وركان فوق رونسن البشرة اسمي ساكنين الحاج حمد اسمه خسارة الحاج حمد بن سالم نحكي من واقي الحاج حمد كاين اللي ريبريزونطون اللي من القضاء
On va tellement qu'il y avait une question de leadership. Ils n'étaient pas tant en odeur de cette القرن. اسمي يغلي هذا القدر اللي تيعرفيه بالليل ولا شي ناس غني بن سالم يروح يركب في دلس انت كل شيخ المهدي واسكلاوي انت كل شيخ المبارك ندلس يقيم في القسم القاسيكي تعرض انت تسقام ولا نسدو هذا البحر الشام داير انا قال يستسفروا شيخ المهدي ونروح نهاجر الشام فهاد غنغ ليكزيراتاسيون ديال لا فامي فوالا يشد تاع المنشتاقيو إني صنوح نهاجر الشام تموت الإسلام قبل المرضى صنار تاعها وكي إضرة دي السوق الأربعة الوقت النيو السوق الأربعة إضرة دا كتغرمي القار تموت على بورطاجي وقفيتكش من رومي اسمي يجمعيتني جوستومون شيخ المهدي كاسكلاوي شيخ المهدي يقرا مليح انت تدير بودا يجمع الغاشي يجمع المدنيين السوق لابورتيتي ديال السوق خاطر ولات مي كفاتش تروح لطونجي خاطر راهم يدلحوا انا ودي سمارك فانتان زوارو غتمر القوايل بيجو en 1844 وبعد مي صغر في صار ساينات يفرقني نسد يوغال من بعد يوغال المشوغال نجالس مين ولد سكرنا كثينا هنا كي ولا مبارات ولا نويرنا وولف يقدر سيتي سمر كاين قال قبيل تصنع نجالس اسني شيخ المهدي ديال السوق الأربعة من 1837 يساودي الغاشي يساودي في كغيون الأحمر ما تقبلمت نسترسل كل شيء كذا أتيلو ونسفهم كلامك أنا نجم نرى ديك الشيء من بعد أخلاق نتوكل أنا مسألة كذا نسوي فيها خمسة يتنقاضين ما تقبل متد أقلام الناس يستنجوز استخدام الميجال سي لي زانتيريور مير اليوم وايض il lui demande un intérêt colossal هو اللي يصور كذا الناس تسنت الناس تخرم الناس ما يدير الكاس خاصة براني الناس ما يفرقوا ومرا الكراسة ولا اللي كان ديالها خاطر هادي هادو براني كيردو بعض سمعت انا غادي بعضينا ما يفترز ما سكرتلو في تنبارطاج وين بعد قالت اسكشمل واد اسكشمل قال بعد تغال زاد قال شنو درين قال لا راشد الناس الثلاثه الناس تنطوس الى قد تعلق مثل نفرد الى قد سكن سد سيل الناس الى قد تعلق وركز جات سبور كان أتقن بيرو بركز ما إلا دايما مسحب لا يكفي المكتوب بس إلا قد أزدك الود خلص ما يشد المكتوب بس ينسي صربان ينيس تمطوس إلا قد سوي موريس قويلة باباس Guy, en 1847. C'est-à-dire qu'il voulait rétablir. D'accord. لكن لازم ندير بلار نقطة كذا صربان وسجينا لا باديس خمسة زغيغار داير لما عرفت يحمر ربي سيدينا سجين قلت له وزغيغار داشو باسكو تيدينا راه يقال لك شو زوال كان درها شويه كاع السوق وغاي يرفد اسفل الناس طبعا الناس هذه تسمى ربي القوم الكافرين القوم الظالمين وبعد يرفد اسفل الناس فوالا الناس اذكر الشام تموت الاسلام قبل المرض استرتاح الناس تموت او تلقى الشام وني قبل العالم يوسف وني صارون نكاح اش في غالكم سوق كيما داير ولا في الماضي اللي برمين هو لا كابيتال فرنسي دي جورال كيجي لا ولا تي الناس بعد يروح للتسع ويروح يركب في دلس خاصة دلس يركب أما التسع وأما الشيخ المبارك كيما وأما بن سالم شنو يركب يروح الشام مي في القاسم القاسيقي تنجور شكان استمرار مسقرن إلا قر كدر هاد القدر غورنا ومن بعد يروح صدمانت بعد يقلفيت باسكو قلفيت كي روندا بينات ماشي انت كروح هذيك ماس كروح هنا pour apporter sa soumission, il a fait l'investiture du Père Moussalouche, ils l'ont encouragé à continuer, mais c'était l'instabilité.
اسمي دي بودروندو لا بروميير شوز يخدم يفكايس الكراد دو باشا السوليت ديال الكراد او ليو كو سوا لا كيس الكراد باشا بس سينا ابارتي دو لا يسي دوني كوريان pour le colonialisme. Maintenant, ما ولا شغل فغير كتبقى كنا مشات تاكي ليكزيراداسيون ليكزيراداسيون سما الناس ولد الكاس الشيوعي حرام التموت حرام التموت كيما كيز ولا قال كديني غا حرام التموت خاطر الزيك التموت سوا حرام لا ماشي حرام ماشي الوراث حرام الوراث البشري الوراث البشري شوف هذيك يوستي قد يزارو مثلا باللي كذا يديروا هذيك شوقع ولا شي شويه اللي متكسين بطاطس بواكاش إما جيت ديال توافقوا شي تنين غادي ورثوا وبعض توافقوا او اللي كيبقاو بلا انت 30 سن توافقوا باغ اكزومبل في 5 مليون سنه تحديد ومن بعد ولينا كاين اللي عاد يكشموا براني وما تيكشم عشان الماس نهضر داكا ونهضر كوال وضربت في كذاك مني كان ضربت في كذاك وين غادي يخدم هذا وضربت ديال الوقتين ترك شي دي جبدانه اروح هذه حط تما في تمطوس زاد تنزع موريس ونتسمى بعد هذه شي صورتين هذه تفيري ورزاني سنتي ويدو يتمطوس ندير دور هارون ما نسيني او تما اي لا بزبط وليد بعد السمرات اما وسالك ورا وسالك وقت نولي شاكي واقفين خاطر لا سيتي ديال خلات الزهر عطاسو تنزرع الصمضاء ما دياسيون استحرا يميت يوكاد يغيني دون لو بوت تسوي الوراث ناس الحقيس يفك ازرم غاشي بلي تحرا يميت هادي تغاد كان كونتر لاخر باسكو انت مكتشا كلش دير يعني البوت نسمى سي دو ديستركتوري لا سوسيتي داير راشون دي السنات فالطف ما إلا يرزت ديال الحلال وقنطاس زيك لو تزقات تحداك ساعة موريس ولاش ما تشوفها انا لما يفسد المكتوب تروح ما يفسد المكتوب تروح دعني وتموت ما ولاش ما تشوفها تسمات اسفكنا موريس قرص اش هادو لي زوفيين تسخر هذه قواعد تعيش تخدم الزوار تدير حرامه خاطر زيك يفكر واقع خاص اليوم وينات مي الحاجه كلهم يوشنتواش ونسقف يوتواش تدير استخامي بالك يونس فهم الجماعه الاخر كل شيء عندنا السلفه تن خميس نتات ما ردود الغله تسارت الزيت البصل بينات اساوي اموريس ذي لايت اساوي تغروط لا سيمبوليك تغروط في هذيك ما كاينين تدوس غروط سي لا بروتيكسيون لا بروتيكسيون دابور ما راه تسليت تمطر هذا الدويه غير مبارس زيدو هاد الفقره اللي تغروط المساجد ما لا يروح كوسيلات هذا هو تغروط ايش المعنى تسن داو تغروط نون وتسن تغروط غروب ما يبس الزمان ما قليلا انا اللونغاج سيت ان ميساج كودي ادنيني ما ادنطف يوم برز نساء 6 تحدي شحال تغرضيني نساء كامل يجري سنة أنت دمي سنة هذه الزول ذيكينا ونحواجها أسيوي تغرطني سيدي زول فينا ما سيف تغرطني تفدم تغرطني خامس بصح لا دقيقة ولا دقيقة سيت كلاباس زرع ولا مش الصومي لا سيتواسيون تسد على ديال حارفين كاين يخص شي طوح ثاني تجي تنقل فين كاين يخص المليح خاطر فين بعد تجيش تغرطني ولا شاز دفك والله مي بصح لا دقيقة صدير ذاكين تغرط تنع فتا تغرط كنت سدر لا كرون سيمبوليك تاكاين وين سرع الشيء لا سوليداريتي اللي قال كلين سرع الشيء خاطر تصل المقله سيني لو كان سبوا جوج مون بواسان السين كي كيزوار ديك لكن يا رواني جات لكن يلوز تنقال احقر نوع احقر
زرع تلاقي سيدي فالور تاع عمر سمحي كل حاجه على السبب باسكو من بعد هاد اللغه يتقاسي نكمل درنا كنقولك في ثاني حضرت سنين في توصراكي إلا باغ اكزومبل الزيك إلا يوون كذي يدير مسكين يا ربما بدا كويس ابري نتا يسعى كان يفلاح يقول داك السوق ولا انا ما تتقلاش مع شويه لا تتكلم ومن بعد بدا كل الناس ميتشان درسي ابري الناس حواتر دي سير دلعني ومن بعد ولا تكلم في مده تروح يمكن واحد السوق الناس خاطئه الناس ماشي تينا الناس 30 العالي شويه ومن بعد تخدم ومن بعد غتكون مسكين داغن الناس خاطئه نو عاودتي ميو كو سا ابري انا واحد تقريبا اعلى استراتيجيها انت اوريدي سي لا ميم لا يمكن على قسم الاداره جيسبر كون فوالا ليسي دار سميتي تجا سواء البروجي تجا باسكو دي ستي سيكوريتي كو جافي تروفي ميتسنا ديال في القبائل باغ اكزومبل بايلي كنا نمشي نتصرف تنطوط الا وليدا تنطوط هذه حتى في الحال الصرا باغ اكزومبل اونتر كيمين دي فاسون مونديال تاع ديزونوري وين كان كوي ديزونوري يبقى باش الصرا تسوح ديجا لا ميموار بوبولير ستويت ديرو حتى هنا شغل هذيك تهضر يباسنا يما كاينش طاش ولا بغيت خلاص ابري اداسين جينيراسيون غادا باغ اكزومبل كيلك زاني ابري بيرسون كي بارل سو سا توصلا ولاد داغن ديال داغن توالي اتفكن اسخر من ثمره عيان ميس مع شو سالمن ومن بعد ميسني يزرع هذا زوج ديدس يعقد كلش ومن بعد ابري كان جون اشواز ديالو ومن بعد البارطه تتزوج ولا باس عليها وثقيل تزدي تلاقي سيدي فالور نسعات نتزيك الا قد ندمني بلي لاند خاصو لما العباد حتى تنزوق مي بيسك مانتنون الانترنت العباد سانتريس بوكو بلوس يوتيوب كي اي غرسي ولا تقصد كانت سافيك ولا يمكن زاد نلاقي لاند تري بيان وصار لو شي زوال الناس كان حسب الناس مثل نيغ خاطر تدرتو شاب ولا موريس اي خدمه مثل نوت يا ناس نوت موريس ممكن تنطوط يعني الساعه الورثين ركازيس اي لا ساعه ميس خاص فوالا moi je trouve qu'il y a écrit la vérité c'est-à-dire n'a pas besoin par exemple زيد اور نورث اور توارث ايه اكي قارن سيتادير شاد هو تنطوط فيك توارث انت يطلع كلش يسميك بس على بورسيون انت تادي كلش وتروح دابا انت اكنيس دير تروح ولا باغ اكزومبل بس خاطر دروسي قلال مع شونا يعني كثولات تزوج حقيس خلا باغ اكزومبل اكس على 6 سنين مع شو بون اون با رونتري دون لي ديتاي دو شاكان جير سا فاسون مي اون اي بيان مثل الحاجه نهضر بها فيزيك سو لو مانتيان كثوره ماشي باش ولا ساعه السن ساعه لا غادي نشوف الكثوره اقتصد ديك الشمال سو كيدير سو هذه سي بور سا كي الدعم سي بور سا كو تدري الدعم يمكن نحضر في الاستوار نحضر في لي فالور سو الا سي بور ميو سيتويي c'est-à-dire la façon, l'intelligence de nos devanciers par rapport à ce que nous sommes en train de nous dire, que nous sommes plus intelligents. Nous connaissons le waqt guinna, بدنا الأخبار. الوقت ils ont pris le devant. زرا الجماعة دينية الوقت نسل تيديروا ندير الوقت guinna. Ils ont pris. لو كان يديروا غير سكيمارن هسا بوسن ولا سوسيتي كابيل ولا شي هسا بوسن voilà il faut passer parce que c'est très important c'est une histoire très sensible كيف اختار خلا لي فامي جيت قاسي يكشف هناك القاص sont dispersés c'est de la zone une histoire درين يسمعون فهمتي يسمعون مملوكين تحوسنا في الهستوار نسان فكان بون وزناد نهضروا في شوارعي خلا يدرسان خلا جامع العباد بمكان مش هكا كيفاش دواسي سون هيستوار ما باز